السلام عليكم، انا سميتي طه عيسى، جيت من مدينة سيدي بنور. المهم هذا العام ان شاء الله غنمشي la Chine وغنقرا international trade economy. صراحة شعور زوين من بعد هذا المجهود كامل. المهم في الاخر بذلنا واحد المجهود كبير، وصراحة المجهود الكبير بذلاتو l'agence، والحمد لله شعور كبير، شعور زوين بزاف وصافي. حيت واحد الدولة اللي الدبلوم ديالها معترف به عالميا، ودولة متطورة اقتصاديا وكتنافس الدول الكبار، والصراحة مقارنة باي دولة كتبقى دولة عظيمة بزاف. المهم واحد المرة كنت كنسكروني l'Insta في ديك الفترة فاش كنت باغي ندفع لشي agence، ولقيت باللي l'agence Campus من l'agence اللي كتواتي داكشي اللي بغيت انا، ولقيتو فيه الصراحة. كاينش تردد الصراحة، المهم انا توكلت على الله وصافي، والصراحة ما ندمتش حيت دفعت مع agence زوينة بحال Campus. صراحة بزاف، وبلا بهم ما كنتش غنوصل لهاد المرحلة اللي وصلت ليها دابا، بسببهم شديت بزاف ديال الحوايج منهم الفيزا، زعما الصراحة عاونوني بزاف، الحمد لله كما قلت لكم ما ندمتش على هذا الاختيار ديالي. ونشكرهم بزاف الفريق ديال Campus، عاوني بزاف، وكما عاون بزاف ديال التلاميذ، وكنتمنى في المستقبل يعاونوا بزاف ديال التلاميذ ويرسموا عليهم الفرحة كما رسموا عليا انا.